الشعر له ميزان في كل الأوزان، لوحة تزينها الصور والمعاني. الشعر له ميزان في كل الأوزان، لوحة تزينها الصور والمعاني، ولكن شعر أهلا يا هلا، حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. وسط قلوبنا حياكم، نفتحها غلا لرضاكم، حي اللي وصل يا حيا. أهلا يا هلا، حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. وسط قلوبنا حياكم، نفتحها غلا لرضاكم، حي اللي وصل يا حيا. شرفتوا هنا وهنيا، قلنا ارحبوا مثنيا، حي اللي وصل يا حيا. يا ضيف انت يا منورنا، جيتوا جيتك تسعدنا، حي اللي وصل يا حيا. أهلا يا هلا، حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. أهلا يا هلا، حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. وسط قلوبنا حياكم، نفتحها غلا لرضاكم، حي اللي وصل يا حيا. أهلا يا هلا، حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. وسط قلوبنا حياكم، نفتحها غلا لرضاكم، حي اللي وصل يا حيا. غالي والله انك غالي، ما رحبت بك بالحالي، اللي انقالها يا حيا. الورد انتثر بقدومك، يومك بالمحاني يومك، حي اللي وصل يا حيا. أهلا يا هلا، حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. أهلا يا هلا، حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. وسط قلوبنا حياكم، نفتحها غلا لرضاكم، حي اللي وصل يا حيا. أهلا يا هلا، حي الله يا من بالعيون محلى، حي اللي وصل يا حيا. وسط قلوبنا حياكم، نفتحها غلا لرضاكم، الورد انتثر بقدومك، يومك بالمحاني يومك، حي اللي وصل يا حي. مرحبا في مرحبا بالقريب والبعيد، عد ما هل الحياة من غزير مزانها. مرحبا مليون بضيوفنا ويظل تزيد، والتحية ضافية والغلا عنوانها. قالها شيخ المعزة ولد عبد الحميد، من رجال الرحبات لا لفت ضيفانها. مرحبا في مرحبا بالقريب وبالبعيد، عد ما هل الحياة من غزير مزانها. والشوابح رحبة وصف واحد ما تحيد، نبعة فيها الكرام مشرعة بيبانها. فالمواقف رايهم دايما الراي السديد، يا بيوت العز يا معتلي بنيانها. الولد من منسبه والوريد من الوريد، يا رجال فالورى عاليات شانها. مرحبا في مرحبا بالقريب وبالبعيد، عند ما هل الحياة من غزير مزانها. افرحي يا نفس في ليلة العيد السعيد، ليلة فيها الفرح عم في وديانها. في حفل عبد الحميد يا عسى عمره مديد، اعتلى نور القمر وانتشر فوطانها. زادنا تشريفكم دارنا فرحة وعيد، والنفوس الطيب لا جولها صدقانها. مرحبا في مرحبا بالقريب وبالبعيد، عند ما هل الحياة من غزير مزانها. يا لعل. هل أفراحكم من جديد وفي جديد، والرجال الطيبة مدها بيمانها. بارك الله للعريس الجويد ابن الجويد، والسعادة يا الكريم اجعله كسبانها. بارك الله للعريس الجويد ابن الجويد، والسعادة يا الكريم اجعله كسبانها. مرحبا في مرحبا بالقريب وبالبعيد، عندما هل الحياة من غزير مزانها. مرحبا في مرحبا بالقريب والبعيد، عندما هل الحياة من غزير مزانها. مرحبا مليون بضيوفنا ويظل تزيد، والتحية ضافية والغلا عنوانها. قالها شيخ المعزة ولد عبد الحميد، من رجال رحبت لالفت ضيفانها. مرحبا في مرحبا بالقريب وبالبعيد، عندما هل الحياة من غزير مزانها. والشوابح رحبة وصف واحد ما تحيد، ربعة فيها الكرام مشرعة بيبانها. فالمواقف رايهم دايما الراي السديد، يا بيوت العز يا معتلي بنيانها. الولد من منسبه والوريد من الوريد، يا رجال في الورى عاليات شانها. مرحبا في مرحبا بالقريب وبالبعيد، عندما هل الحياة من غزير مزانها. افرحي يا نفس في ليلة العيد السعيد، ليلة فيها الفرح عم في وديانها. في حفل عبد الحميد يا عسى عمره مديد، اعتلى نور القمر وانتشر فوطانها. زادنا تشريفكم دارنا فرحة وعيد، والنفوس الطيب لا جولها صدقانها. مرحبا في مرحبا بالقريب وبالبعيد، عندما هل الحياة من غزير مزانها. يا لعل أفراحكم من جديد وفي جديد، والرجال الطيبة مدها بيمانها. بارك الله للعريس الجويد ابن الجويد، والسعادة يا الكريم اجعله كسبانها. بارك الله للعريس الجويد ابن الجويد، والسعادة يا الكريم اجعله كسبانها. مرحبا في مرحبا بالقريب وبالبعيد، عندما هل الحياة من غزير مزانها. الفرح ليلة يسر العين وشوق الفؤاد، والقصيد الجزل فالوافي لغاية مطلبي. ليلة بالعز نحسبها من ليالي الأعياد، اقربي يا شهرة الأبيات بالعز اقربي. مرحبا بضيوفنا عداد ما لهم ما رجال، عد من صلى وسلم بالصلاة على النبي. الفرح نوره تعلى والمشاعر في ازدياد، والوفا لأهل الوفا في سد دقني وشنبي. مرحبا بضيوفنا عداد ما لهم ما رجال، عد من صلى وسلم بالصلاة على النبي. مرحبا بضيوفنا عداد ما لهم ما رجال، عد من صلى وسلم بالصلاة على النبي. قالها منه تعلى بالكرم كر الشداد، بالمراجل طايل باع وياخذ ما يبي. يا لا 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 يا لا لا يا لا لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا. مرحبا بضيوفنا عداد ما لهم ما رجال، عد من صلى وسلم بالصلاة على النبي. من رجال صيتهم بالطيب عند الناس ساد، الحشايش يا رجال العز والمجد لبي. مرحبا بضيوفنا عداد ما لهم ما رجال، عد من صلى وسلم بالصلاة على النبي. يا لا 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 يا وعلى آله وصحبه أجمعين. أيها الضيوف الأعزاء، أيها الجمع المبارك، نحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ثم أهلا ومرحبا بكم جميعا. فرحت بحضوركم القلوب، واسترت بلقائكم النفوس، وانشرحت بوجودكم الصدور في هذه الليلة التي نحتفل فيها سويا بزفاف الشاب عبد الحميد بن حميد الشاب، ونقول له كما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أيها الحضور الكريم، يشاركنا فرحنا هذه الليلة الشعر بكافة أغراضه المعروفة، فالشعر فكر وأسلوب وخيال لعوب وروح موهوب. فباسمكم جميعا نرحب بشعراء أمسيتنا هذه الليلة، وهم الشاعر سليمان السهلي الحربي، فليتفضل. الشاعر عبد الله القثامي، الشاعر يوسف السلمي، الشاعر مطر الروقي، الشاعر عماد الشريف. ضيوفنا الأعزاء، نبدأ أمسيتنا مع الشعر، بداية مع الشاعر سليمان السهلي، فليتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. مرحبا، حياكم الله باسم العزيز. مرحبا ترحيبا مبارك للعريس، يقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكم وبارك عليكم وجمع بينكم في خير. السلام عليكم. الحقيقة أهل الحفل يستاهلون، الضيوف كذلك، ولكن ما عندي نجيب المهندسين شوي لو سمحتوا. انزل يا ولد، يا ولد انزل. يالله يلي مزبن الكل زابن، نزبنك عن زلات الألسن والأقدام، ونعوذ بك من اختلال التوازن يا عالم غيب الليالي والأيام. ثبت صم الجبال الروازن، يا رب ثبتنا على دين الإسلام. الأمير صورته. يا مثبت صم الجبال الروازن، يا رب ثبتنا على دين الإسلام. عدة بيوت بطيب الذكر فازن، ذكر الإله مسدل كل الأحكام، ومن بعدها حي الرجال الإعزاز. يا مرحبا رحب علم بين الأعلام، ترحيب لو يوزن كما طويق يازن ويزن جبال المملكة هي والأهرام فيها الشموخ وفي زود ارتكاز من راس حري على الطيب مقدام. تشهد لنا خندف وتشهد هوازن، بن الحروب على الكرم ساس الأكرام، وفي مدحهم كل فخر واعتزازني. والله امدحهم ولاني ام اللام ومن لامه مسكين فيه اهتزاز، ما يدري انه حرب ماضي وقدام. يا ما مسحنا دموع ناس الحوازن، لو ما قطعنا راس عباد الاصنام. يا ما مسحنا دموع ناس الحوازن، لو ما قطعنا راس عباد الاصنام. وكل القبائل ساسهم من عزاز، ما يختلف ذابي على مر الاعوام، وختامها اهل العقول الروازن. صلوا على محمد عدد خط الاقلام. سلام. صح لسانك شاعرنا. والان مع الشاعر عبد الله القثامي. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. في البداية أزف بعض آيات التهاني والتبريكات لنجم هذه الليلة وعريس هذه الليلة، وأقول كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكم في خير. تعال ضاقت بي وساع البيد، وينك يا القصيد؟ أبطيت ثم أخطيت وإن أبطيت فالساري سرى، همي سرى بي يا عضيد الجنب يا نعم العضيد، من غيرك البلسم الجرح في ظله ما برى. يا فزعتي يا فجعتي من صفوة الوقت العنيد، إن جيت بتقدم عناد الوقت يرجع بي ورا. اللي عيني فالسما السامي وعيني فالصعيد، والفرق واضح والثريا ما تجي حول الثرى. هذه سنة يا كافي الموزون يا عذب النشيد، وانا اتحرى وانتظر رجعت كل في حرى. عوبا من الغيد الحسان اجفل من الظبي الفريده، قربها قرب الحسود ويدري اللي ما درى. حتى لي قالوا يا عبد الله نبي منك الجديد، سلسله من سيوف السحر ورد البراء. ما عليكم زود. واقول صلى الله على الهادي وسيد كل سيد، صلوا على محمد صلاة الله على سيد الورى، المصطفى الهادي مقر الطهر والمجد التليل، اجل واتقى واظهر لساني على بالي طرى. ارسل هدايه للانام وللقريب وللبعيد، آية من آيات السماء ما هو كلام يفترى. الرشد من رشده ومن غيره جاء قالوا رشيد، نسير دنيا القابة الهالك وذيقات العرى. نور طعم ظلم العقائد وابتدى فجر مجيد، حييت يا نور من الله الشع من قمة حراء. من مكة أشرق نور دين وعز ما وضعه بيدين، استنار اللوح الكون من نور طلع فوق القرى. جاها وهي عن طاعة الأوثان لا يمكن تحيد، قال الكبير الله ولا غيره فالكون أكبر. ثم حطم الأوثان بالتكبير والسيف الحديد، في حد سيف حد بين الأيمن والأيسر. الأيمن إن الله هو الخالق وخلق الله حبيب، والأيسر شرك تغرغر في المدائن والقرى. نور بدل صدر الظلام وبدل الكفر العتيد، بالدين والقرآن والسنة وحتى الأبترى. تمم مكارم واكرم الأمة منهاج فريد، يصدع بما يؤمر ولا عمره كتب ولا قرأ. أرد من دار الهوى واطهر من النوى السديد، والهيبة تخضع ملوك ورؤوس قادة وأمراء. هذا الذي والله يا قالوا فقيد أكبر فقيد، لعلنا نؤمن ما يؤمن وننكر ما انكر. ألا نبى نسأل بعضنا وش كان أزلم الرصيد، ولذكر صفوة بني آدم اللي يذكره. يا هل ترى حنا على نهجه نفيد ونستفيد، يا هل ترى حنا على نهجه نفيد ونستفيد. ولا نهار الحشر تنادى أمتي يا هل ترى، نرد على حوض النبي ونقول يا هل من مزيد. نواحي اللي ورد حوضه وعل وصدره، ولا نعود للعذاب للجحيم للصديد. الله يحفظكم يوم نحشر في نهار المحشرة، لعل من يطلب جديد الشعر يطلع بالمفيد، وندري ان اكثر هذا المحفل حوالف وشعراء. العذر كان كاتب الاشعار بالنقد السديد، وكان شعري الذي في خاطري ما عبره. اخير ما يختار هاجوسي من بيوت القصيد، الفارعات الباهرات الفاتنات الندرة والياء، كتبت في رسول الله وسيد بن سيد. صلوا على محمد صلاة الله على سيدنا. حضورنا الكريم الآن مع الشاعر يوسف السلمي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مساكم الله بالخير، مبارك العريس هذه الليلة وسدد خطاك على فعل الطيب والخير إن شاء الله. يقول ريحت راسي من غث الدنيا ومن بعض البشر، ومن قيل قال ومن مشاوير على غير القناة، ومن خوة اللي ما تحملني اللي جاني كدر وانا بنادم لي جبينه مرغه مثل الجبال. يا رب تغفر لي ذنوب كانها قبل المطر، مغرقه مني جوارح وانت عفوك لي نجاه. اليوم فوق الارض والدنيا متاهات وخطر، وبكره يا رب العرش بين يديك من بعد الوفاة. شفت العجب وانا لو لساني ما هو موت الضجر، لك اللي قلب صبور ما الشاعر مطر الرومي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. مساكم الله بالخير جميعا. في البداية نبارك لعريس هذه الليلة الأخ عبد الحميد، ونقول له كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم: بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. قصيدتي الأولى في نصرة الرسول صلى الله عليه وسلم. إن في الشعر لحكمة طالما عالج قضية، إن فخرنا وانوصفنا وانمدحنا وانهجانا، ليت شعري كم كتبنا من قصايد عاطفية، والهوى ما هو هوانا لو نقول إنه هوانا. أمة الإسلام تطحنها الحروب المأساوية، يالله إنك لا تخيبنا ولا تقطع رجانا، والعرب ما يضحكون إلا على شر البلية، مير صارت تضحك العالم علينا من بلانا، سوبر ستار وخراب ديار وأمور خفية، انت عولم في زمان العولمة لين عمانا، حاضر الإسلام تبكيها الحروف الأبجدية، من تفرقنا ولوعتنا وحسرتنا وسانا، ما رضينا بالهوان ولا رضينا بالخطية، ولا قولوا يجبر الله في كرامتنا عزانا، كلنا حسان بن ثابت ثبات وشاعرية، كلنا سيف الله المسلول لا كثر وعدانا، اللهم صل وسلم على خير البرية، الرسول اللي دعانا للهداية واهتدانا، حي ذكره كل ما عطرتها الأنفاس، حي من حديث إلى حديث من الرواه والارتوانا، الأمين الصادق المصدوق والنفس الزكية، ليش ما نغضب على شانه وهو غاية رضانا، عرضي ومالي وروحي من فداه ووالدي، ننصره ونذود عن عرضه وترخص له دمانا، ما أخلق زيه ولن يخلق اليوم البعث زيه، خلق القرآن قدوتنا بغيره ما اقتدانا، يا دعاة العهر وأهل الكفر حملتكم غبية، مكرم ربي محمد عنكم وتكرم الحالة، من حضارتكم من قذارتكم حضارتكم مجون وعنصرية، يا بشر قبل البشر ولوا وحلوا عن سمانا، ينصر الله دينه وقرآنه وينصر نبيه عن شرور الحاقدين الحاسدين، الله كفانا. اللهم صل وسلم على خير البرية الرسول اللي دعانا للهداية واهتدانا. السلام عليكم. والآن مع الشاعر عماد الشريف. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على خير خلق الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بداية نزف التهنئة الصادقة والمباركة للعريس، ونقول له بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. أبدأ بذكر الواحد النافع الضار، رب العباد اللي عليه اتكالي، وانقى من اجزال الطواريد واختار، قاف محله فوق رؤوس المعالي، وشلون ما تبدع وتنقاد الافكار، والشعر يكتب في حميد الخصالي، فالمصطفى المختار من نسل الاخيار، خيرة جميع الخلق فول وتالي، صلى عليه الله عدد وابل الانظار، واعداد ما لاحت بروق الخيالي، واعداد ما هز الهوى غصن الاشجار. للذنب غفار، تغفر ذنوب أهل الخطا ما تبالي. يا رب ما شفناه في هذه الدار ولا تمتعنا معه بالوصال، يا رب تجمعنا معه بين الأنهار في جنة الفردوس يا خير والي، وتفداك يا سيد المخاليق مليار، ويفداك أبي وأمي وحالي ومالي، وتفداك كل الناس من كل الأدوار، شرق وغرب ومن جنوب وشمالي. مدح للخير الخلق هو تاج الأشعار، هو مكسبي فعلا وهو راس مالي. مدح الحبيب المصطفى تاج وشعار، أرجي ثوابه عند رب الجلال، في يوم تكشف خفيات الأسرار ويفر منك أقرب قريب موالي. سلامتكم. اللهم صل وسلم على رسول الله. صلوا عليه يا اخوان. أيها الحضور الكريم، ولا زلنا في هذه الأمسية ولا زالت القصائد تتوالى، ولا زالت سهرتنا في بدايتها. نعود إلى شاعرنا الشاعر سليمان السهل. هذه القصيدة في حفل تكريم الشاعر الكبير العلم اللي نبتدي به كلنا الحقيقة، الشاعر عبد الكريم المزروعي، اللي المفروض يكون معنا على المنصة، ولكن إن شاء الله الأيام الجاية الله يحفظه بحفظه ويعطيه العافية. أبو علي يستاهل ديوان، يستاهل معلقات، خدم القبيلة في النظم وشعر المحاورة. الحقيقة إنهم مقصرين مع أبو علي. أول بداية قولنا ذكر الله، رب العباد سجد وركوع. أول بداية قولنا ذكر الله، رب العباد سجد وركوع. ومن بعد ذكر الله يزين المعنى، والشعر يبدأ من جديد النوع. جزل القصيد يا حضر ميعاده، ما هو بلا منهي ولا ممنوع. بل حفلها اللي جعلها مبروكه، تكريم لك يا الشاعر المزروع. بل حفلها اللي جعلها مبروكه، تكريم لك يا الشاعر المزروع. تحية للشاعر المزروع الرد، والله يستاهل لأنه موجود معنا. بل حفلها اللي جعلها مبروكه، تكريم لك يا الشاعر المزروع. شاعر وشيخ من مشايخ ربع، ولا تفاخر في شيوخ ربوع. يا سيف حرب يا الحزام الجيد، شاعر وشعرك من ذهب مصنوع. مثلت ربعك بطيب التمثيل، فعلا من وشعر مرئي ومصنوع. مثلت ربعك بطيب التمثيل، فعلا وشعر مرئي ومسموع. بالنظم والقرطة وحسن الجابة، والخصم يرضى غصب والأطوع. يستاهل الشاعر الكبير عبد الكريم المزروعي، نسأل الله أن يمتعه بالصحة والعافية، قولوا آمين. الآن مع الشاعر عبد الله القثاوي. خذني من الليل يا النار وريح البال، تعبت أكابر وخال نور الليل كنت ساريه، يا كم هجت الظلام وطال صبري والمدى طال، ليل بلا نور مهما كان يا مصعب مساريه. العمر يا عساف كلمة والليالي كالحروف، ولا أدري ما بين قوسين المقادير وقع، والموت عبد وامره ربي ولا هو بمعروف، متى يزور المضغة اللي دوم تخدعها الثقة، سميتك بعساف وانت اللي معك قلب الرهوف، طفل ما كملت السنة واكبر ما تفعله شهقة، اخذ من اسمك من بحر جدة اليا حد الهفوف، ما تشتهي واضرب حسابك فالبخيلة مبرقة توصيك، لو ان الوصايا ما تقدر هالظروف، واحرص لو ان الحرص يا ابوك الحوادث تسبقه، امك ولا غير امك اللي قلبها دايم يشوف، وان غبت كان النبض داخل صدرها من مطرقه، اخفض لها دايم جناحك مثل ما كانت ظروف، فكونت فالمهد لك بداخل حناياها مرقه، واكرم وانا ابوك الهنوف الطاليه وفق هنوف، واحذر تكون اللي مواجيبه لقارب تفرقه، خلك بحر لحام البابور يا عساف عوف، وما غرق في غبته ولا بساحله تفقه، واحذر تجي في خانته لاحاد وانت من الالوف، كقوى الجواد القوم تحسبها الرجال مسبقه، وطبلوا قوم الوشايه والنميمه بالدفوع، وارجع عن السقطات يا حر جناحه مطرقه، من شحت يدين الليالي وقبضت عنك الخوف، اضحك على الغدره وقول الشمس عكبش مشرقه، خلك حصان لا تذهب ما ترتخي من هالكروب، في ناصيتها الخير تقبل والمناوي مطلقه، وارضى بمقسومك وكل شيء على الله مخلوق، واللي يكتب لك والله تبصره ما حد مدركه، والمال عز للرجال اللي ببيت الله مطلوب، المؤمنة لكن وهو عز لمن هو يسرقه، والحب لو شمسه بدت لابد ياتيها الكسوف، ريح من راسك ولا تكتب ولا تنطقه، درب على الصده بواد توجعه بعض الكسوف، اللي تجي باسباب من تهوى وقلبك يخرب بسبب. السلام عليكم. أيها الحضور الكريم، أيها الضيوف الأعزاء، والآن مع الشاعر مطر الروح. وينه؟ شموخك يطاول بك نجوم السماء ويطول، شموخك يطاول بك نجوم السماء ويطول، وتعشوش بأرضك خير من طيب بذرتنا، نعم يا وطن ويدينا سيفك المسلول، نعم يا وطن ويدينا سيفك المسلول، ولا فيه راية ترتفع فوق رايتنا، خذ ارواحنا، خذ ارواحنا للعرض والارض عرض وطول، حفظنا الولاء والوفاء من ولادتنا، اخذنا رجال الحرب صولة فدا ونصور، ودعا المجد يكتب سيرته من مسيرتنا، وطن من يحاول بالحيل فيك ما له حول، نهايتك تعني يا وطننا نهايتنا، نقف صف واحد والوطن، نقف صف واحد يا وطن والعدو مخذول، تحت راية الله ثم اوامر قيادتنا، تحت كل سلمان الحزم للصعاب حلول، وعلى هامة الامجاد تبقى مكانتنا. السلام عليكم. السلام وصحة السلام. الآن مع الشاعر عماد الشريف. الشعر فيض من الخواطر والهجوس، وقصيدتي غيظ المشاعر جابها، ما قلتها لأجل. هجره ودبر جدعها المنخول سوس، والعاقل من الناس ما يشقى بها. لا تخدعك بعض المظاهر واللبوس، ما غشنا في الناس غير ثيابها. لا تخدعك بعض المظاهر واللبوس، ما غشنا في الناس غير ثيابها. تعبت جامل في الرخوم وفي الطفوس، وقدر الحها عشان اشنابها. ما كل براق تقفها العسوس، بعض المخايل ما تسيل شعابها، وبعض الأوادم ما تحب تكون روس، ترضى تعيش مع العباد أذنابها. ولا صاحب أصحابي علشان الفلوس، صحبه مثل هذه مقفل بابها. وعاتب أصحابي على بعض الحسوس، واقبل من رجال السلوم عتابها. ومن لا استفاد من التجارب والدروس، يقعد تحت ضرس الليال ونابها. سلامتك. أيها الحضور الكريم، إلى هنا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذه الأمسية. شكرا لشعرائنا على هذه القصائد، شكرا لكم على حسن استماعكم، وشكرا لكم على حسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول سلم لي عليه. Yeah. انجلوا من عدونا مقتول العبال ما سد لبيك يا سلمان جينا اليوم العيون الوطن جنة عزك يا زعيم المملكة عندنا جنود الله تدعنا وعنا بنا في جنة التمسنا وعنا يا نعم الوعد يا خادم البيت نزلت ولنا شمع يا من عدا صعب وعدنا بارز ابيض السعد ودافنا من نصر نصر اعتقد المكروه ما شاهد وذكره يقول والله وعد موعدنا ويا نعم الوعد لبيك يا سلمان. العين.